بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين إيه يا حبايبي؟ كويسين يا رب يكون بخير وسعادة وهنا وراحة بال، اللهم آمين. طبعا معلقة التوم ازاي؟ معلقة التوم فوق. نزل الربطة، قعدت واحدة معلقة، خلصت الربطة. قلت لها تعال انت قاعدة لي ليه؟ يلا نصلي على رسول الله عليه الصلاة والسلام، نبخل طيرنا ونشوف الأول نروق حواليا ونوكل الدلا يجي إيه، يجي يلتهمني ياكلني أنا. حبيبتي لا تقول لي البط مسكوفي ولا إيه. لا، ده مش مسكوفي، ده بح بلدي عادي. الحمد لله. والجوز بكام؟ ادي كام؟ رد عليا فيها. لا يا حبيبتي انا صادقة، ولا نحورش حد ولا نتعب حد. الجوز 250 جنيه ونعمة والحمد لله. وانا ايه، الحمد لله. الله يبارك في لي الحبايب اللي جابوهم لي، الله يسعدهم ويهنيهم ويجعل كل في ميزانات حسناتهم. الله يخليكم يا رب. ايه هتعملي؟ طبعا لقيت انا اللي حنحط له وكل، واللي حنقطع له عيش، واللي شغالة مع الطير ومع نفسي، وها حاجة مسلياني ومضيع وقتي. ومش ممكن مش حنستفاد. بس ايه ماشي بطيء لكن حنستفاد ان شاء الله، نستفاده لما يكبر كده، هيجيب لي انتاج. وكده نوكل الطير ونضيع وقتي يعني، نضيع حياتي كده يعني. واحد ما يقعدش نايم ما عملش حاجة، فيتسلى شوية كده. حلوين الحمد لله، والفروجات حلوين. والفروجة بكام كمان؟ خلينا نقول لكم بالمرة. الفروجة ب40 جنيه وزينة والحمد لله وزي الفل. أهم شي يكون أنا، هي يكون صاحية وعتاكل وترمح وتجري. أنا عدى واحد قلت له بكام؟ قال لي ب65. لما وفوري. لكن جابولي ده الحبايب، الله يسعدهم ويخليهم يا ربي، ويسعدكم وانتوا ويخليكم برضه لي يا حبايبي. جابوه لي يا رب، يخلي لي حبايبي ويسعدهم ويهنيهم واخواته كل اللي سمعني، اللهم امين. طبعا من عشية نخلي له وكلة بارد عشان ايه، ما يتعبش. بس لو فضلت اكلات منينا ويكون اكل كويس، لا ما نحطوهش في علبة الزبالة ونجي نرموه، لا. انا كل لمة ونحطه في علبة وحطوه في جرد التلاجة اللي من تحت، فعشان خاطر ايه، ما يعملش ريحة ويتعب الطيور. عشان الطيور بالذات الطيور دي يحصل لها تقلصات وجهازها ضعيف خالص خالص. فاحنا ايه، نحطه في طب ما احنا اكلناه ونضيف، فضلت شوية رز على شوية اي خضار طبيخ احمر، فنلم كله على بعضه وقطع عيش، ونروح نحطه في ايه، في علبة في جرد التلاجة، كلنا نستفادوا. حبيبتي العراق نورتيني وشرفتيني، الله يسعدك. وحبايبي حبيبتي في اسكندرية، ليه انا ما نردش يا غالية؟ في احلى منك واحسن منيكي يا عيني. انت عاوزة خليت النحل، تعالي النحل ده أنا نجيب لك النحل اللي في العالم كله. بس الله يسعدك، واهلا واهلا وميت اهلا وسهلا بحبايبي اللي في المنيا وفي جميع محافظات العالم. حبيبتي اللي متابعانا من الاقصر، الله يسعدك كله، والله عارفين والله عارفين حبايبي. الله يسعدكم ويديمكم دايما في حياتي ويخليكم لي يا احلى اخواتي، يا احلى متابعين في الدنيا. يا رب دايما يكون سند بعد رب العالمين انتوا في دنيتي وفي حياتي. الله يخليكم ويديمكم في حياتي. على فكرة ولولاكم انا كنتش اصلا ولا طلعت ولا دخلت ولا وصلت لكده. انتوا اللي منورين حياتي والله. لولا ما سجحتوني والكلمة الحلوة قلتوها علي وجبرت بخاطري، ما كنتش كملت كلامكم اللي يفتح النفس وجبر الخواطر. ايه الترابيزة جاء واحد حيركب لمبة وقوم اركب. طب استنى يا ابن الناس، فط فوق على الترابيزة، حط ايده وفط لفوق. الحمد لله هو ما جاتش حاجة. الترابيزة دي بقيت ايه، كل حتة في مطرح.
اللي لمّيناه فيها لمّيناه واللي إيه قُلنا لأ ما تنفعش حاجة أصلًا لو حطينا عليها أي حاجات تقيلة لأ مش هتنفع حتوجع، فطلعناها فوق. كده مستفادة برضه بيها فوق، هنسند عليها كده. وقُلت أنا فيديوهات الحلوة اللي هتريحني أنا وتريحكم معايا هنطلع فوق. ماشي هو هيكون فيها عشان المَيّة وفي حركة كتيرة فوق، لكن المطبخ هيلمني ويخلّيني إيه خفيفة شوية. هتعملي إيه غدا؟ مبطّلش والله كلكم تقولوا لي كتّر خيرك، والله الحمد لله عم ضيّع وقتي. طبعًا الجريدة في حمامة قاعدة لي من فوق مش راضية تنزل ولا تاكل ولا تشرب، عاوزة نشوفها مالها، فجبت الجريدة طلّعت السلاح، إيه السلاح ده زي الدبابيس يدق دق جامد، ومش تدق وتطلع تدق وتتكسر في الجسم. فأنا لميتها كلها وفركتها على الحيطة عشان إيه يعني ما تدقش حد وهنزلها ناظرينها هننزلها. حرام عليا عشان تاكل وتشرب، ليه حرام عليا مقصباها. ف معايا حمام عيموت كده جت كده يعني مش عيان ولا حاجة والله كده ولا كده فجأة. فأنا قلت إيه ده لحسن إيه في شوية هجوا يعني مشوا وما رجعوش. قلت ده نقصب اللي نقصبه عشان لا يمشي ما يجينيش تاني. اللي كان في كورة نجيب لها نتي وهنشوف الدنيا إن شاء الله خير. هتعملي إيه ده أنا طالعة معاكم نعمل إيه محشي كرنب ني في ني. عاوزين نفسهم فيه بس يكون هادي براد يعني هادي فيه التخديعة والصلصة والبصل والكلام ده كله ني في ني بصل ني ده ني ده ني. اللي تحت طبعا يا جماعة أنا الصراحة تحت يريحني بس القعدة هنا يريحنا بس إيه في المية ما نمشيش كتير، لكن هنا الحركة جامدة كتيرة. ف والقعدة هنا عنقعمز شوية في سرير ونقعمز. طب إيه محيرك إيه محير لا والله هنقول ربنا يريحنا إن شاء الله ويريح بالنا وبالكم حبايبي. حبيبتي اللي في لبنان والله أهلا بيكم حبايبي في جميع أنحاء العالم. الله يسعدكم حبيبتي اللي في أمريكا كل حبايبي في جميع أنحاء العالم منوريني ومشرفيني. طبعا في تعليق جانا يقول عالجيل اللي طالع والجيل مش صبور وكده. آه فيه كل مش فيه هو كله بصراحة ما فيش صبر، في تسرع، والتسرع خلاشي في صبر ولا العيل يتعلم القيم والأخلاق. فبقي يرد على الكبير. العيل كان زمان أنا عن نفسي جوزي كبير يعني مناسبين البعض مش كبير يعني كبير عالجيل اللي هو حاليا في السن ده وتشوفوه ما يولعش سجارة قدام اخوانه. شفتوا والله زي ما هنحكيكم وزي ما هنقولكم في أدب ومش كل واحد. هو في بيوت فيها الصالح وفيها الايه الله يسهل للجميع ويصلح حال الجميع. يعني بس الجيل ده طالع العيل ولا نظر عمه ولا نظر خالة ولا نظر أبوه ولا نظر أي حد إن سجارته في بقه ولا هامه. كبير نفسه خلاط مش متعلم الأصول ولا الأخلاق لا. ليه برضه نرجع ونقولكم تأثير البيت لما الأم والأب يكون حاطين إيدهم في إيد بعض أهم شي دي مش الأم تقول يا ود ولا يا بنت والأب يقول لا خلاص لا براحته لا خلي شوية لا ما تقولهاش قدام أولادك قولها بينك ما بين مراتك أو المرة تقولها بينها ما بين جوزها عشان خاطر العيال ما يسمعوهاش لقيولهم مخرج.
عرفوا نقطة ضعف أبوهم، عرفوا نقطة ضعف أمهم، عرفوا لهم مخرج يطلع منه، عرفوا. لكن لأ إحنا من ورا العيال نعرفوا نفسنا إيه حنقوله وإيه حنعمله. أنت ما ترجعنيش، أنت ما ترجعنيش، أنت كذا، أنت كذا. خلاص أنا لو لقيت الموقف حيستدعى حنسكت، ما لقيتش الموقف حنستدعى أنا حنبص بعيني وأنت حتفهمني. أنا قاصدة البصة اللي هنت عيني دي إيه قصدها، فأنت تواطي شوية هكذا تمشي الدنيا كده. لكن الجيل ده طالع ولا أخلاق ولا أدب ولا مبادئ ولا أي شيء، وكبر نفسه. طب العيل يرتبط بالوحدة ويخلص معاها ويتمم التمام، وكله هيبقى في الآخر أمام الأمر الواقع. من وين ورد مين سوى مين أنا عجبني، من وين سوى إيه أنا عجباني. وافقت ما وافقتوا شيء مع السرعة والحياة والعيال. بقيت ما يهمهاش، يقول أنا راجل حنوكل نفسي ونفتح بيتي. وربنا يصلح حال الجميع و... وصاحبوا أولادكم. ده السؤال ده للأبو صراحة، للأبو، عشان صعب على بيت الأولاد الصبيان. انت صاحب عيلك، صاحب ولدك، انت حبيبتي صاحبة بنتك. آه، احنا كنا أمنا توفت كنا عيال صغيرين. أنا كانت عندي 8 سنين وإخواني كانوا صغيرين برضه، ما فيش. يمكن أكبر عيل في إخواني كان في أولى إعدادي في كده بس، كلنا صغيرين. والصعيد أصلا كان يجيب عيال كتير بدري، يعني تلقي ما فيش الكلام ده. فأبويا كان صعب، والناس كلها في الصلح ومش في إيه الغرض. فمعانا هادي ويضحك ويهزر ويتريق نقول له يا باي، يقول له نقول له ليه انت هادي وتقول يا با وشخصيتك والناس